دابا نبداو في التي بي نيميرو 5. غنبداو بلوبجيكتيف سيبلي، غنشوفو فيه سيتادير كيفاش نكملو الطابلو ديال الطابلو دو ريبارتيسيون ديال لي شارج ديريكت، كومبليتي لو طابلو ديال لي شارج انديريكت. غنشوفو الكالكول ديال لو كو داشا، او بريزونتي l'inventaire permanent ديال لي ماتيير premières، وغنشوفو c'est-à-dire présentation ديال le coût de production, le résultat analytique. Durée estimée il y a 2 heures. Déroulement des TP individuel. L'énoncé, la société Matrix est une entreprise industrielle qui est domiciliée à El Jadida City. Il a comme activité la fabrication des pantalons en toile, les jeans, dont le jean 502. Pour pouvoir tenir la comptabilité analytique du mois de novembre 1, vous avez réuni les renseignements fournis en annexe 1. يعني هنايا كاينه واحد لا سوسيتي كتصاوب سبيسياليتي ديالها اندستريال، كاينه في جديده كتصاوب لي بونطالون ديال الجين. هنا كيعطيونا واحد لي زانفورماسيون اللي نحتاجوهم باش نصاوبوا لو طرافاي ديالنا. عندنا l'annexe 1, on a information concernant les opérations du mois de novembre 1. On a l'état des stocks au 1er novembre 1. كان عندنا الستوك تيسو ديال la matière première. شحال كان عندنا في الستوك؟ كانت عندنا 2800 متر. بشحال لا فالور جلوبال؟ لا فالور جلوبال هي 15968. عندنا ستوك ديال لي جين، سيتادير لي برودوي لي فابريكي واجدين. عندنا 900 ديال جين 502 pour une valeur globale مجموع اجمالي هو 21912.40. هادو بالنسبه لي ستوك. عندنا التيسو، عندنا الثوب، وعندنا لي ستوك ديال لي برودوي ديال الجين فيني. عندنا لاشا ديال الموا، لاشا دو موا شحال عندنا 12000 متر كاري. بشحال المتر؟ بشحال عندنا المتر؟ عندنا ب 5.54 درهم للمتر. بالنسبه للكونسوماسيون، يعني شحال كنستهلكوا ديال الثوب؟ كنستهلكوا 10260 متر دو تيسو. هذا بالنسبه للماتيغ بروميير. عاد خاصنا المان دوفغ ديالك باش نصابوا هاد لي جين. خاصنا 2000 ساعه ديال اليد العامله ديريكت. لو طو اوغير، شحال الثمن ديال الساعه؟ الثمن ديال الساعه الواحد هو 26.40. عاد عندنا دوطخ، عندنا 240 ديال لي فورنيتور ديفير. لي فورنيتور ديفير باغ اكزومبل الصداف ولا السنسله ولا شي حاجه، هادوك كيتسموا لي فورنيتور ديفير. دونك كنحتاجوا توب وكنحتاجوا لا مان دوف، كنحتاجوا لي فورنيتور ديفير. بالنسبه لا برودكسيون، il a été produit 5700 جين. لا برودكسيون اللي صابنا 5700 ديال لي جين. من هاد لا برودكسيون وديجا صابنا 5700 ديال الجين. غنزيدوا عليهم من هاد الستوك ديجا عندنا 900، وغنبيعوا شحال؟ غنبيعوا 6000 جين ديال جين 502. لو بري يونيتير بشحال اور تاكس؟ ب 33.40. شفنا لو برودكسيون، قلنا شحال غنصابوا 5700 ديال لي جين. غنبيعوا منهم 6000 جين بالبري ديال 33.40. هنا عطاونا طابلو ا كومبليتي. عطاونا عندنا المونطون، عندنا جيستيون du personnel, عندنا approvisionnement, عندنا المونتاج، فينيسيون، ديستريبيسيون، ادمينستراسيون. عندنا لي طوطو بريمير، عندنا المونطون جلوبال هو 88106.05. عندنا بالنسبه للجيستيون دي بيرسونيل عندنا 15000. بالنسبه لابروفيزيونمون عندي 5160. بالنسبه للمونتاج عندنا 15298.20. عندنا الفينيسيون عندنا 2626.40.
عندنا ديستريبيسيون عندنا 23,031.85 عندنا لادمينستراسيون عندنا 25,989.60. هنا بالنسبه للجيستيون دو بيرسونيل هو اللي عندنا غنحيدوه غنإليمينيوه. ما عندناش عندنا جوج ديال لي سيكسيون، عندنا سيكسيون وحده. عندنا جيستيون دو بيرسونيل مع جيستيون دو بيرسونيل غنإليمينيوها. دونك غنحطوا هذا المونطون هنا عندنا 15,000 غنحطوا ناقص 15,000 باش يولي عندنا هنايا زيرو. دونك غنإليمينيو ديال جيستيون دو تريزور دو بيرسونيل. هاد 15,000 اللي غنحطوا غناخذوا منها هنا 4,000 غناخذوا منها 21,000 غنحطوا منها هنا 40,000 هنا 28,000 هنا 7,000. هنا بيان سور غنحسبوا الطوطو هذا المونطون بليس هذا غنحطوه هنايا. بالنسبه لا ناتور ديال لونيتي دوفر هنا عندنا 100 متر 100 ديال 100 درهم ولا 100 ديال المتر دو تيسيو اشتي. عندنا في لابروفيزيونمون بالنسبه للمونتاج عندنا 1 اور دو مان دوفر ديريكت. بالنسبه للفينيسيون عندنا ان جين فيني. بالنسبه للديستريبيسيون ان جين فوندو. بالنسبه لادمينستراسيون عندنا 100 درهم de coût de production vendu. هذه غنقدروا نصابوها، هذه نصابوها، هذه نصابوها، هذه نصابوها، هذه ما نقدروش نصابوها حتى نوصلوا للكو دو برودكسيون ديال لي جي. حتى نوصلوا للكو دو برودكسيون عادي يمكن لنا نخدموا هاد لابارتي. هنايا عندنا نومبر دونيتي دوفر خاصنا نلقاوه، وهنا عندنا لو كو دونيتي دوفر حتى هو خاصنا نلقاوه. هنايا نشوفوا الترافاي à faire. Compléter la répartition des charges indirectes en justifiant vos calculs. عندنا calculer le coût d'achat de la période pour un mètre de tissu. عندنا établir la fiche de stock du tissu. عندنا calculer le coût de production unitaire des jeans 502. عندنا établir la fiche de stock ديال les jeans 502. عندنا calculer le coût hors production ou le coût de revient et le résultat analytique des jeans 502. Commentez vos résultats. أول حاجة نبداو بالطابلو ديال الريبارتيسيون نكملوه. هنايا عندنا المونطون أو قلنا عندنا جيستيون دو بيرسونيل مع جيستيون دو بيرسونيل خاصنا إليمينيوها. هنا عندنا 15,000 باش نلقاو هنا زيرو. دونك خاصنا نقصوا ناقص 15,000 هنايا يولي عندنا زيرو. غنإليمينيو جيستيون دو بيرسونيل مع جيستيون دو بيرسونيل ها هي تإليمينات. هاد 15,000 هي اللي غنوزعوها غنديروا لها الريبارتيسيون. غنحطوا منها هنايا واحد المونطون غنحطوا منها شي هنا 600. هنا غنحطوا منها 3,000 و 3,150. هنا غنحطوا منها 6,000. هنا غنحطوا منها 4,200. هنا غنحطوا منها 1,050. علاش؟ حيت هنا يعطيونا دي بورسونتاج. هنا يعطيونا 4%، هنا 21%، 40%، 28%، 7%. إلا جمعنا التوتال كاملهم خاصنا نلقاو 100%. من بعد اش كنديرو؟ كنديرو الطوطو سكوندير. عندنا هنايا 5,160 غنزيدو عليها 600 غتعطينا 5,760. عندنا هنا 15,298.20 غنزيدو عليها 3,150 غتعطينا 18,448.20. عندنا في الفينيسيون عندنا 2,626.40 غنزيدو عليها 6,000 غتعطينا 8,626.40. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 23,031.85 غنزيدو عليها 4,200 غتعطينا 27,231.85. بالنسبه للادمينستراسيون عندنا 25,989.60 غنزيدو عليها 1,050 غتعطينا 27,039.60. غندوزو لا ناتور d'unité de. عندنا قال لك 100 متر دو تيسيو اشتي. غنمشيو للاشا ديال الماتيير بروميير. لاشا دو موا شحال عندنا؟ عندنا 12,000 متر. 12,000 متر وقالوا لنا 100 درهم ولا 100 متر. غنقبطوا 12,000 غنقسموها على 100 غتعطينا 120. دونك لونيتي اللي غنستعملوه في لابروفيزيونمون هي 120. قالوا لنا 100 متر دو تيسيو اشتي هي غنقبطوا
نقبطوا التيشو اللي شرينا 12000 غنقسموه على 100 غتعطينا 120. هذا هو اللي غنحطوه هنايا. بالنسبه للمونتاج، المونتاج قال لك 1 heure de main d'œuvre ديريكت. غنمشيو للمان دوفر ديريكت. شحال عندنا من ساعه؟ خاصنا 2000 ساعه. غنحطوها في النومبر دينيتي دوفر. عندنا 2000 ساعه. بالنسبه للفينيسيون قال لك ان جين فيني. غنمشيو لي جين فيني ولا برودوي فيني. برودوي فيني شحال عندنا؟ عندنا 5700 جين. هي حطينا هنا. دابا غندوزو للديستريبيسيون. الديستريبيسيون قال لك ان جين فوندو. غنمشيو لي جين فوندو. عندنا 6000. غنحطو هنا. قلت لكم قبيلات قال هنايا في لادمينستراسيون قال لك 100 درهم دو كو دو برودكسيون فوندو. دونك ما يمكن ليناش نصاوبوه، خاصنا توصلوا للكو دو برودكسيون عاد ناخذوا لو كو يونيتير هو اللي غنحطوه هنايا. بالنسبه لهادو اللي لقينا هنايا عندنا نبداو بهم هما الاولانيين. هنا عندنا 5760 غنقسموها على 120 شحال تعطينا؟ 48. غندوزو للثاني اللي هو المونتاج. المونتاج شحال عندنا؟ عندنا 18448.20 غنقسموه على 2000 غتعطينا 9.224. غنمشيو للفينيسيون. عندنا 8626.40 غنقسموها على 5700 غتعطينا 1.513. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 27231.85 غنقسموها على 6000 غتعطينا 4.539. هنا ارونداو على ود هنايا 86 كتولي 9 غتولي 539. قلنا لادمينستراسيون غنخليو تنوصلوا للكود ديال البرودكسيون عاد نلقاوه. دابا ندوزو le coût d'achat. Établir le coût d'achat ديال la période pour un mètre de tissu. اول حاجه كنمشيو ليها هي لاشا. عندنا لاشا ديال الماتيير بروميير. شحال عندنا؟ شرينا 12000 متر كاري. بشحال شريناه؟ ب 5.54. هادو سو سون دي شارج ديريكت. هادو هما الاولانيين كنحطو. عندنا الطابلو كيكونوا فيه لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت هما البري داشا. عندنا 12000 متر بشحال شريناه؟ ب 5.54 اللي غيعطينا المونطون جلوبال ديال 66480. بالنسبه لي شارج انديريكت كنجيبوهم من الطابلو. كنمشيو لهنا لابروفيزيونمون. هنايا شحال عندنا؟ 120 كنحطوها في الكونتيتي. هي اللي كنحطو في الكونتيتي. وفي البري يونيتير كنحطو 48. الا لاحظتوا 120 في 48 غتعطينا 5760. ونشوفوا واش هو اللي غنلقاو. ها هي 120 غنحطوها هنايا في الكونتيتي وهي النومبر دونيتي دوفر. و 48 اللي كاينه هنا في الكو دونيتي دوفر غنحطوها في لو بري يونيتير. لو مونطون جلوبال ديالهم هو 5700 و 5760. هو هذا اللي كاين هنا. علاش؟ حيت هاد المونطون 48 كي درنا ليه قبضنا 5760 قسمناه على 120 عطاتنا 48. وإلا ضربنا 120 في 48 غتعطينا 5760 بطريقه تبادليه. دونك هنايا في لو كو داشا دو تيسو غنلقاو المونطون هو غيبقى لينا هو شرينا 12000 متر كاري غنلقاو 12000 متر كاري. دونك ما كيتبدلش. هنايا عندنا 66480 الا زدنا عليها 5760 شنو غيعطينا؟
غتعطينا المونطون جلوبال اللي هو 72240. الا بغينا نلقاو لو بري يونيتير اللي كنديرو كنقبطو 72240 غنقبطوها نقسموها على 12000 اللي غتعطينا 6.02. لقينا الكو شنو نشوفوا قال لك ايطابليغ لا فيش دو ستوك ديال لي تيسي. فيش دو ستوك ديال التيسي ساهل. شنو كان عندنا في النوبه الاولى؟ كانت عندنا في ستوك ديجا كانت عندنا ستوك كانت عندنا 2800 متر وزدنا شرينا عليها 12000 متر. هي شحال غنلقاو 14800. شوفوا واش هادشي اللي غنلقاو. ها انتما كان عندنا ستوك انيسيال كانت عندنا 2800 بيان سور. هنايا 5.70 سيتادير شحال شرينا ستوك انيسيال. ها هما راه عندنا هنايا. هنا عندنا المونطون جلوبال عندنا قلنا 16968. عطاونا المونطون جلوبال غنقسموه على شحال عندنا 2800 متر شحال غتعطينا 5.70. هذاك هو الشيء هو اللي كنحطوه هنايا. عندنا 2800 متر المونطون جلوبال هو 5968. دونك لو بري يونيتير هو 5 دراهم فاصله 70. غندوزو للكو داشا. الكو داشا هو لاشا مال لي زونطري اللي درنا كنمشيو كنخدموا الكو داشا كنهزوه تالك. عندنا 12000 بشحال كتقام علينا ب 6.02. المونطون جلوبال هو 72 او 72240. هنايا غنضربوا هذا في هذا غيعطينا هذا. بيان سور قبيلات قلت لكم بان راه كان عندنا ديجا الصوت كان عندنا 220000 2800 2800 متر وزدنا عليها 12000 متر غتعطينا 14800. بيان سور هذا هو اللي كيكون عندنا سيتادير كان عندنا ستوك انيسيال وزدنا عليه الاشا. دونك في المجموع كيكون عندنا. ولكن هنايا اشنو كنستعملوه؟ هنايا عندنا واحد ستوك شريناه ب 5.70 وزدنا عليه واحد ستوك اللي شريناه ب 6.02. دونك هنايا فاش كيكونوا عندنا جوج ديال لي بري شنو كنديروا؟ ولا كنستعملوه الكميب. الكميب هو لو كو موين يونيتير بوندير. كيفاش كنديروا؟ هنايا عندنا 15968 غنزيدو عليها 72240 غتعطينا المجموع ديال 88208. غنقسموه على المونطون ديال 14080 شحال يعطينا لو بري يونيتير غيعطينا هو 5.96. هاد الكميب لا لو بري يونيتير هو اللي كنستعملوه في الجهه الاخرى. سيتادير هو اللي كنلقاوه في الكونسوماسيون وكنلقاوه في ستوك فينا وكنلقاوه في التوتال ديال كونسوماسيون بلس ستوك فينا. غنمشيو نشوفوا الكونسوماسيون ديال شحال كنكونسوميو ديال تيسيو. كانت عندنا 2800 متر زدنا عليها 12000 متر غيولي عندنا 14800 متر. شحال غنكونسوميو منها؟ ها هو الكونسوماسيون قالوا لنا 10260. دونك غنقصوا منها 10260. دونك غيبقى لينا في ستوك فينا غيبقى لينا 4500. ها هي بقات لينا 4540. كان عندنا ستوك انيسيال زدنا عليه لي زاشا غنخرجوا منه الكونسوماسيون اللي هي 10260
غتبقى لينا 4540. بيان سور هنايا هذا الشيء نعاودو لكم، هنا الكميوب اللي لقيناه هنا هو اللي كنخطوه هنايا في الجهه الاخرى. دونك 10260 ضربناها في 5.96 تعطينا 61149.6. وإلا قبطنا 4540 ضربناها في 5.96 تعطينا 27058.4. هنا بيان سور نجمعوا المجموع ديالهم غيعطينا نفس هي تعطينا 88208. الا قسمنا على 14800 تعطينا 5.96. دونك ردوا البال دائما هنا ليكيليبر. هنا خاصكم تلقاو هنايا ليكيليبر ستوك انيسيال بلس لي جاشا التوتال ديالهم كيساوي الكونسوماسيون بلس ستوك فينال. دائما خاص يكون ليكيليبر. هنا صابنا الفيش دو ستوك، صابنا هنايا. ندوزو نشوفو شنو لا كيسيون الاخرى. établir la fiche de stock. D'abord ندوزو calculer le coût de production unitaire de jean 502. صابنا الفيش دو ستوك. دابا غنصاوبو لو كو دو برودكسيون يونيتير. عندنا اول حاجه كنبداو بها هي التيسي الكونسوماسيون. هذا اللي كيكون عندنا اللي كنلقاو في الفيش دو ستوك كنهزو كنحطوه تال كان هو الاول، حيت باش نصاوبو الجين خاصنا التيسو هو اللي صابنا ليه الكو داشا وصابنا ليه الفيش دو ستوك. هو اول حاجه كنحطوه. عندنا شحال كنكونسوميو 10260 متر بشحال لو بري يونيتير هو الكميو اللي حسبنا. وبيان سور هنا المونطون. شنو كنزيدو عليه فورنيتور ديفر. قلنا من قبيلات بان راه كاينين واحد لي فورنيتور ديفر باغ اكزومبل الصداف ولا السنسلات ها هما راه قالوا لنا، ولكن هنايا راه عطاوه لينا جلوبال. دونك غنمشيو نحطوه في الاخر في المونطون جلوبال. ما عطاوناش لا كونتيتي، ما عطاوناش لا لو بري يونيتير، غنحطوه هنايا. بالنسبه لا مان دوفر ديريكت غنمشيو لا مان دوفر ديريكت. شحال عندنا 2000 ساعه. عندنا 2000 ساعه بشحال ب 26.40. دونك غنحطوا لا مان دوفر ديريكت سو سون دي شارج ديريكت كنحطوهم نيشان. غنحطوا 2000 ساعه بشحال ب 26.4 تعطينا المونطون جلوبال اللي هو 52800. دابا سالينا عندك تيسو وعندك لي فورنيتور ديفيرس وعندك المان دوفر سو سون دي شارج ديريكت ما نهضروش عليهم. دابا غندوزو لي شارج انديريكت. عندنا سونتر دو مونتاج والفينيسيون. المونتاج والفينيسيون منين غنجيبوهم الطابلو ديال ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. هنايا عندنا المونتاج شحال عندنا 2000 ساعه. كل ساعه بشحال كتقام علينا ب 9.224. بالنسبه للفينيسيون عندنا 5700 بشحال لو بري يونيتير عندنا 1.513. دونك 2000 و 5700 غنحطوهم في الكونتيتي ديال لي شارج انديريكت ديال المونتاج ديال الفينيسيون. بالنسبه لو بري يونيتير ولا الكو دونيتي دوف غنحطوه في المونتاج غنحطو 9.224 وفي الفينيسيون نحطو 1.513. ها هي حطينا 2000 في 9.224 غيعطينا المونطون جلوبال اللي هو 18448.20. راه الا لاحظتوا راه هو التوتال هنايا. ها هو التوتال. هذا كنحطوه كنقسموا على هذا باش كنلقاو هذا، وهذا كنضربوه في هذا كيعطينا هذا. دونك نفس الحاجه. دونك المهم هو كناخذوا داكشي اللي في الطابلو ديال الريبارتيسيون هو اللي كنحطوه هنايا. بالنسبه لهنا عندنا 5700 اللي ضربناه في 1.513 غتعطينا 8626.40. غنمشيو نشوفوا واش هو نفس المونطون. هو نفس المونطون، حيت هنايا هذا قسمنا على هذا باش لقينا هذا، وهذا الا ضربناه في هذا غيعطينا هذا. دونك تبادل. بالنسبه للكود برودكسيون ديال لي جين، الكود برودكسيون
هو داكشي اللي صابنا. شحال لقينا في البرودكسيون؟ شحال خاصنا نصاوبو من الجين؟ خاصنا نصاوبو 570 هم في لا برودكسيون. دونك هذا هو اللي غنحطو في الكونتيتي برودويت. كونتيتي برودويت عندنا هنايا 5700. هنايا عندنا هاد لي زيليمون كاملهم غنجمعوهم. عندنا 61149.60 غنزيدو عليها 240 غنزيدو عليها 52800 غنزيدو عليها 18448.20 غنزيدو عليها 8626.40 غيعطينا المجموع ديال 141264.20 باش نلقاو لو كو ولا لو بري يونيتير. اشنو كنديرو؟ 144264.20 غنقسموه على 5700 اللي غتعطينا 24.783. صاوبنا دابا لو كو دو برودكسيون. دابا غندوزو الفيش دو ستوك ديال لي جين. الفيش دو ستوك غنشوفو شحال كانوا عندنا ديال في النوبه الاولى. شحال كان عندنا ستوك انيسيال. ستوك انيسيال كان عندنا 900 ديال لي جين. 900 ديال لي جين. شحال صاوبنا؟ اللي صاوبنا دابا صاوبنا 5700 ديال لي جين. ها هي عندنا 900 كانت عندنا في ستوك انيسيال. غنزيدو عليها لي جين جداد اللي صاوبنا 5700. هادو غيعطينا المجموع ديالو هو 6600. بيان سور هنايا المونطون عطاونا 900 عطاونا قبيله عطاونا غير المونطون جلوبال. دونك الا بغينا نصاوبو البري يونيتير هنايا عطاونا 900 ديال لي جين بور اون فالور جلوبال ديال 21912.40. دونك الا بغينا نلقاو لو بري يونيتير غنقطو 21912.40 غنقسموها على 900 اللي غيعطينا لو بري يونيتير اللي هو 24.35 ولا 34. سا ديبون واش اروندا ولا ما غاديش اروندي. هنايا مونطون واحد وعشرين ألف 21192.40. إلا قسمناها على 900 غتعطينا 23 درهم فاصلة 547. هذا هو ستوك انيسيال. زدنا عليه البرودكسيون. البرودكسيون منين كنجيبوها من الطابلو اللي كان عندنا. اخر حاجه صابنا هي لو كود برودكسيون. كنهزوه كنحطوه حتى لكان عندنا سطر كنعاودو. عندنا 5700 بشحال صاوبناها الكود برودكسيون ب 24.783. دونك المونطون جلوبال هو 141264.20. دونك هنايا كنجمعوا المجموع ديالهم. عندنا 900 زدنا عليها 5700 غتعطينا 6600. نجمعوا المونطون جلوبال. المونطون جلوبال عندنا 21192.40 غنزيدو عليها 141264.20 غيعطينا المونطون جلوبال ديال 162456.40. اللي نقسموه على الكونتيتي اللي هي 6600 كتعطينا لو بري يونيتير واللي هو كيتسمى الكموب. الكموب اللي كيعطينا 24.614 هو اللي كنحطو في الجهه الاخرى. ها هو كنحطو. دابا نمشيو نشوفو شحال لي فون. كان عندنا ديجا ستوك انيسيال. كان عندنا ستوك 900 ديال لي جي وصاوبنا 570
هذيك شحال غتعطينا؟ عندنا 900 غنزيدو عليها 5700 غتعطينا 66000. شحال غنبيعو منها؟ غنبيعو منها 6000. شحال غتبقى لينا؟ تبقى لينا 600. 600 اللي غتبقى لينا في ستوك فينا. دونك هنايا الفونت غنبيعو 6000. 6000 فوا الكميب هو هذا اللي لقينا هنايا كنحطوه، هذا غتعطينا 147,686. هذا بالنسبة لي فونت. بالنسبة للستوك انيسيال غيبقى لينا 600 غنضربوه في 24.614 غيعطينا 14,769. بيان سور هنايا دائما قلنا كنفيريفيو هنا 900 بلس 5700 غتعطينا 6600. بالنسبة لي فونت عندنا 6000 وعندنا 600 هي تعطينا 6600. دائما تحققوا بأن ليكيليبر دائما ستوك انيسيال بلس لا برودكسيون كيساوي لينا الفون بلس ستوك فينال. دائما فيريفيو هذه القاعده. هنا نرجعوا لواحد الحاجه، من قبيلات قالوا لنا هنا لقينا هذا المونطو، قالوا لنا في الطابلو دو ريبارتيسيون بقات ناقصانا واحد الحاجه. هنا شحال لقينا في هذا المونطون ديال الكود برودكسيون ديال لي برودوي فوندو؟ لقيناه هو 147,686. نمشيو للطابلو. هنا قالوا لنا 110 dirhams de coût de production vendu. هو هذاك اللي لقينا هنايا المجموع ديالو هو هذا. هو هذا اللي لقينا. قال لك لو كو دو برودكسيون ديال لي جين فوندو، ولكن هنا راه قالوا لنا 100 درهم. 100 درهم هي نقبطوا داك المجموع اللي لقينا غنقسموه على 100 هي غتعطينا 1476.86. حنا كنارونديو كيولي هو 1477. هنا لقينا لونيتي ديال ولا النومبر ديال لونيتي دوف. خاصنا نصاوبو دابا الكو ديال لونيتي دوف. كيفاش غنديروا ليه؟ غنقبطوا عندنا 27. هنا التوتال ديال سكوندير ديال لي ريبارتيسيون عندنا 27,000. عندنا 27,039.60 غنقسموها على 1477 اللي غتعطينا 18,307. هذا هو اللي غنحتاجو في لي شارج انديريكت. ندوزو صابنا دابا لا فيش دي ستوك. قال لك calculer le coût hors production. الكالكول ديال لو كو اون برودكسيون هما لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت اشنو اللي بقى لينا؟ بقى لينا كاينين جوج ديال لي زيليمون. كاين ديستريبيسيون، عندنا بقاو لينا جوج ديال لي سونتر. بقى لينا ديستريبيسيون، بقى لينا لادمينستراسيون. هنا هما لي شارج انديريكت. عندنا سونتر دي ديستريبيسيون فيه 6000 غنضربوه في 4.539 غتعطينا 27,231.85. هذا كنهزوه حتى لكاين. هما لي زيليمون اللي مازال ما استعملناش. استعملنا لابروفيزيونمون، استعملناه في الكو ديال لاشا، استعملنا المونتاج والفينيسيون استعملناهم في الكو ديال الكود برودكسيون. ودابا خاصنا نستعملوا شنو اللي مازال ما استعملناش. مازال ما استعملناش هذا ديستريبيسيون اللي هي 6000 في 4.539 اللي غتعطينا 27,231.85. وغنستعملوا لادمينستراسيون اللي هي 1477 ولو بري يونيتير اللي هو 18.307 اللي غتعطينا المونطون جلوبال ديال 27.85.
27,039.60. هادو هما لي زيليمون اللي مازال ما خدمناش بهم. Ce sont des charges indirectes ou les charges hors production. Les charges hors production. دونك هنايا حطيناهم هنايا. دونك غنجمعوا التوتال ديالهم. عندنا هنايا جمعنا 27,231.85 نزيدوا عليها 27,039.80 غتعطينا 54,271.85. بالنسبه لهنايا عندنا لو كو اور برودكسيون هما لي جين اللي غنديروا ليهم لي جين فوندو. عندنا شحال لي جين فوندو؟ عندنا 6000 جين هما اللي غنحطوا تما. عندنا لي جين عندنا ها هي فونت عندنا 6000 جين هما اللي غنحطوا في الكو اور برودكسيون. دابا باش نصاوبوا لو كو دو ريفيان اشنو كيكونوا فيه؟ كيكونوا فيه لو كو دو برودكسيون اللي هما لي شارج ديريكت، وكيكونوا فيه لو كو دو برودكسيون ديال لي جين اللي هما سو سون دي شارج انديريكت. لهاد لالي الاولى ديال الكود برودكسيون دي جين راه هو اللي صابنا نيشان، هو هنايا ها هو صابنا. هو هنا عندنا 6000 بشحال 24.614. المونطون جلوبال 147,686. هذا هو اللي غنحطوه نيشان، سيتادير هما كنجيبوه من الفيش دو برودكسيون كنحطوه نيشان. ها هو حطيناه. بالنسبه لو كو او برودكسيون هما لي شارج انديريكت، هما دابا اللي يلاه حسبنا دابا اللي فيهم لي شارج انديريكت ديال سونتر دو ديستريبيسيون و لي شارج انديريكت ديال سونتر دادمينستراسيون. هي غنحطوا هنا 6000 المجموع ديالهم هي سيتادير هنا 4.5 وهنا 18 هي المجموع ديالهم. غنلقاو الكو موين يونيتير بونديري اللي هو 9.045. هنا المجموع ديالهم ديال 54,271.45. بالنسبه لهنا كنجمعوا المجموع. هنايا هذا بلس هذا 147,686 الا زدنا عليها 54,271.45 غتعطينا مجموع ديال 201,957.45. بالنسبه لو كود روفيان الكونتيتي اللي غنديرو هي 6000 ديال لي برودوي فوندو ديال لي جين. باش نلقاو لو بري يونيتير هو نحطو 201,957.45 غنقسموها على 6000 غتعطينا 33.65. هنايا كان ارونديو هنايا حيت عندنا 59 غتولي هي 66 كي ارونديو. دونك هنايا صابنا لو كود روفيان كيكونوا فيه لي شارج ديريكت ديال لا برودكسيون بلس لي شارج انديريكت ديال لا برودكسيون. لي شارج انديريكت ديال لا برودكسيون كنجيب لهم الطابلو ديال لا ريبارتيسيون. دابا وصلنا لو كود روفيان غنشوفوا اشنو الكيسيون الاخرى. قال لي كالكولي لو كو اور برودكسيون صابناه، لو كود روفيان صابناه، الريزولتا دابا اناليتيك. الريزولتا اناليتيك باش نصاوبوا الريزولتا اناليتيك اشنو غنحتاجوا الشيفر دافير. الشيفر دافير عندنا 6000 جي بشحال كنبيعوه بشحال لو بري ديال 33.40 هي غيعطينا 200,400. هذا هو الشيفر دافير هو اللي غنحتاجوه باش نحسبوا الريزولتا اناليتيك. هو الشيفر دافير عندنا 6000 غنضربوه فوا البري يونيتير ديال 33.40 غتعطينا هو المونطون جلوبال اللي هو الشيفر دافير ديال 200,040. دابا غندوزو لو كود روفيان. لو كود روفيان منين غنجيبوه من الطابلو اللي صاوبنا الاخراني. عندنا 6000 غنضربوها في 33.66 غتعطينا 201,957.45.
هنايا c'est-à-dire باش نديرو الريزولتا اناليتيك هي لا ديفيرونس اونتر شيفر دافير هي بشحال كتبيع الشركه داك البرودوي موان بشحال كيتقام عليها. يمكن لينا نحسبوه يا اما جلوبال ولا نحسبوه حتى هو يونيتير. الا حسبناه بغينا نحسبو جلوبال يعني بشحال كتبيع الشركه هاد البرودوي. الا باعت هاد لي تجي بشحال كتبيعهم 200 الف و400 وشحال كيتقاموا عليها ب 201 الف و700 و 957 فاصلة 45. يعني هي داكشي اللي بشحال اللي كتبيعهم قل من داكشي بشحال كتصاوبوا. هي كتبيعهم 220400 وهما بشحال كيتقاموا عليها ب 201,957 فاصلة. دونك لا الشركه كتخسر فهاد لي جين هي كتخسر على 1500 درهم كتخسر. يعني هنا شفنا الجلوبال. ولا بغينا نشوفوا بشحال كتخسر الشركه في جين واحد. هي بشحال كتبيع الجين كتبيعو ب 33.40 ولكن في الحقيقه بشحال كيتقام عليها ب 33.66 اللي هي ناقص 0.26. بحال الشركه هي كتبيع الجين ب 33.40 هو بشحال كيتقام عليها ب 33.66. هي بحال كتخسر هي خاسره كتخسر في هاد الجين كتخسر ناقص 0.26. الا بغينا نشوفوه كيفاش جلوبال غنضربو فوا 6000 اللي غتعطينا تقريبا 1560. غنشوفو قال لك كومونتي هما هادشي اللي درنا دابا غير هو كتكتبوا كومونتي فو ريزولتا. هاد لي ريزولتا اللي دايرين ككومونتيوهم. Le calcul des résultats sur ce produit laisse apparaître une perte unitaire de 26 centimes. هي دابا اللي حسبناه هنايا. يعني كل برودوي كتصاوبوا الشركه كتبيعوا بواحد الثمن وكتصاوبوا كيتقام عليها كتخسر فيه 26 سنتيم. هي كتخسر الشركه كتخسر باغ جين. وإلا بغينا نشوفوا البيرت جلوبال سوا اون بيرت جلوبال دو بلو دو 1500 هي هذه الخساره الاجماليه. دونك في الخساره في الجين واحد شحال كتخسر الشركه كتخسر 26 سنتيم في الجين واحد ولكن في السنه في جين شحال كتخسر اكثر من 1500 ديال الدرهم. Il faut étudier les possibilités d'augmenter son chiffre d'affaires et de diminuer ses charges. باش الشركه ما تبقاش كتبيع بالخساره اشنو خاصها دير؟ خاصها تزيد في الشيفر دافير وتنقص من لي شارج. تحاول تنقص من لي شارج ديالها. دوك لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت خاصها تحاول تنقص منهم. هذا كان هو الكوريكسيون ديال تي بي نيميرو 5. Si vous avez des questions. Non.